عالم الغيب الله سبحانه وتعالى عالم الغيب ومنها علام الغيوب لاحظوا علم جاءت مع الغيب وعلام بصيغة المفاءة المبالغة جاءت مع الجامع الغيوب فعالم جاءت مع المفرد وعلام بصيغة المبالغة جاء مع الغيوب وجاء ايضا في حق الله سبحانه وتعالى علم وعلم ادم الاسماء كلها وجاء في حق الله سبحانه وتعالى وكنا بكل شيء عالمين وجاء في حق الله سبحانه وتعالى أنه عليم أنه هو العليم أنك أنت العليم الحكيم وما إلى ذلك إذن الله سبحانه وتعالى ذكر العلم في حقه في القرآن الكريم بألفظ متنوعة وألفظ متعددة لكن العلم في حق الله ليس كعلمنا علمنا نحن وما أتيتم من العلم إلا قليل أما علم الله فعلم شامل علم مطلق علم محيط علم الله عز وجل علم مطلق شامل محيط علم الله نعم شامل مطلق محيط نعم علم الله عز وجل مطلق شامل محيط الله سبحانه وتعالى علمه الشامل يعلم السرة وأخفى الله عز وجل علمه المحيط يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور الله عز وجل يعلم ما في السماوات وما في الأرض وما تكن صدوركم ما يعلنون الله عز وجل يعلم كل شيء سبحانه وتعالى ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء علما وأحصى كل شيء علما والله بكل شيء عليم الله عز وجل علمه محيط علمه مطلق علمه شامل يعني أنا أعجب الله أحباب الكرام إذا كان مخلوق من مخلوقات الله اسمه اللوح المحفوظ هذا اللوح المحفوظ فيه ما كان شوف العلم اللي فيه علم اللوح المحفوظ فيه ما كان وما سيكون هل ذلك فقط؟ حسب؟ لا فيه ما كان وما سيكون وما لم يكن فقط لا وما لم يكن لو كان كيف يكون يا الله وهذا اللوح المحفوظ مخلوق من مخلوقات الله فيه ما كان وما سيكون وما لم يكن لو كان كيف يكون بالله عليكم إذا كان هذا علم مخلوق من مخلوقات الله جل ثناؤه فكيف بعلم الله؟ علم الله عز وجل مطلق علم الله سبحانه وتعالى شامل علم الله محيط بل إن الله سبحانه وتعالى عنده من العلم ما ليس عندنا زي علم الغيب وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في السماوات وما في الأرض وما تسكت من ورقة إلا يعلمه إلى آخر الآية عنده مفاتح الغيب ويعلم ما في البر والبحر عنده مفاتح الغيب سبحانه وتعالى كل يعلم الغيب من في السماوات والأرض الغيب إلا الله لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله فالله عز وجل هو الذي يعلم الغيب لذلك ربنا سبحانه وتعالى من الغيب إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفسه ماذا تكسب غدا وما تدري نفسه بأي أرض تموت إن الله عليم خبير فالله عز وجل علمه محيط مطلق شامل يعلم الغيب ولا يعلم الغيب أحد إلا من إلا الله سبحانه وتعالى